اجي هلا هلا. طيب ريم، بس بالعملية يعني بدي ساعة، فيك تغطي عني شوي؟ ايه ما في مشكلة، اكيد اكيد. Thank you. ان شاء الله ما كنت طولت عليك. لا ابدا، اصلا ما حسيت بالوقت. بس سؤال، معك شي 20 دولار؟ لان بدي اروح تاكسي لانه ناطرتك، بابا ما قدر يجي ياخذني. 20 دولار بس تاكسي؟ لانه ناطرتك يعني. طيب تفضلي. شكرا. ويلي شو تعبانة. فيك بس تشوف هيدا الزبون شو بده، يعني بحس حالي تعبانة. اطلعي ارتاحي فرد مرة. ما بدنا ننسى، أنا امبارح غطيت عنك. يي نوري منيح جيت، كان بدي أقول لك إنه أنا حكيت لل HR إنه حآخذ 3 أيام عطلة وأنت حتغطي عني. بس أنا ما وافقت. إيه لا، ما أنا قلت لها إنه مو هيديك المرة أنا غطيت عنك ساعة وإني طالعة صيف مع البنات وهيك ف Enjoy. شو نور قبضت؟ ايه قبضت، انت قبضتي؟ ايه قبضت، بس انه قلت هديك المرة غطيت عنك ساعة، انه بتتذكرنا بشي، ما تذكرتني بشي؟ لا هيك كثير، ما زودتيه يعني، خدي خدي المعاش فرد مرة. ما الناس بتاخد وبتعطي، اعملي منيح وكنت بالبحر.